ما تشريوش الخروفه، الخروفه ما تشريوهاش، راه الخير موجود، كاين الخرفان، كاين الصغير، كاين الكبير، يعني بنادم غادي يعيد. ولكن الخروفه انا ننصحكم ما تشريوهاش. علاش؟ لان الخروفه هذاك السنين اللي داز كانوا الناس كيمشيو كيشريو الخروفات، الاغلبية كيقول لك الخروفه مزيانه، الخروفه كتكون وازنه، فيها اللحم، سمينه، كذا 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 كذا، المهم بحال هكا، والثمن ديالها كيكون معوض. ولكن هذيك الخروفه اللي كتشريوها هذاك هو السبب ديال الغلا ديال الكسيبه، لان الخروفه ملي كتبقى من بعد كتولي نعجة وكتولد. اما الا مشات الخروفه صافي بحال اللي القطيع راه مشى في خطره واحدة. اذا الا شريتي الخروفه مثلا هذا العام تبعتوا الخروفه، العام الجاي راه غيوقع لكم نفس السنين اللي دازت. غادي يقول لك عاوتاني الخرفان قلال، عاوتاني غيهزوا الثمن وتولي عاوتاني نفس المشكل. الخير موجود، شريو الخرفان على حسب كل واحد، على حسب الجيب ديالو. ولكن الطريقة ديال الخروفه انا صراحة ننصحكم ما تشريوش الخروفه باش القطيع يزيد يتكاثر والخير يزيد بكثرة والثمن يتعوض والثمن يولي طاطا بالرطل.